بسطيله بالاناناس. تاخدي دجاجه مقطعه فيها شي 2 كيلو، بصله مشلضه، تكين جبير، الابزار، زعفران شعره، الخرقوم، ملح، نص كاس ديال الماء. يعني هادشي كيغلى، وعاد كتزيدي الزيت مخلطه، كتسدي عليه تسدي عليه يطيب. يعني الدجاج خصو يطيب بخاطرو، ولا سدي عليه في الكوكوط واحد شويه. المهم بالنسبه ملي كيطيب الدجاج كتحيديه، كتاخدي ديك المرقه كتزيدي ليها ماشي كلها، النص ديالها تقريبا، نخلي واحد 2 معالق، كتزيدي ليها كيلو ونص ديال البصله مشنفه، كتخليها كتطيب. وملي كطيب كتزيدي لها كاس ديال العنبه ديال الكاسوناد ومعلقه صغيره ديال القرفه حتى تتعلك، وتزيديها متعلك يعني مابقاش فيها حس البلول نشف، وتزيديها على داك الدجاج اللي فرتتي مع هاد البصله. كتاخدي هذوك 2 معالق ولا 3 اللي خليتي ديال المرقه، بحال المرقه غتقسميها على 2 اللي بقات ديال الدجاج. نص كيلو ديال الاناناس يابس، كتغسليه مزيان، كتفرطيه مزيان حتى يكون فيه الغبره، وكتديريه مع هذيك المريقه اللي قلت لك اللي قسمتيها. وكتاخدي 3 المعالق ديال الكاسوناد، كتخليه يتعسل، وكتزيدي شويه ديال القرفه. وملي كيطيب كتقطعيهم طريفات، الا بغيتي تقطعيهم في الاول طريفات كيجيك ساهل حسن، وكتخلطيه مع داك الدجاج وديك البصله. بالنسبه للنوغاتين كتاخدي 120 غرام ديال السكر كلاصي، 80 غرام ديال الزبده، كتذوبيهم فوق من النهار، يعني العافيه مهيله. كتزيدي ليهم 150 غرام ديال اللوز افيلي مع التحراك حتى كينشف ويبرد. كتسرحي الورقه وكدهنيها بالزبده، كديري ورقه كبيره وكديري 4 ورقه وسط منها، يعني كتديري ورقه وسط منها ورقه صغيره. كديري الحشوه ديال الدجاج والنوغا، ويعني الدجاج كديري فوق منها النوغاتين، وكتجمعيها بحال الكموسه، وكديري دائره ديال الاناناس بحال كتسدي ديك الكموسه، كتجمعيها بدائره ديال الاناناس راك شتيها. كتقطعي داك الزايد بلا مقص، وكدهني كتدخليها للفران، تجي غزاله.